السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابنا أصدقائنا زبائننا الكرام أينما كنتم وحيثما وجدتم. خير وصراحة اليوم جابت لكم جديد. اولا ان شاء الله تكونوا بخير، بارطاجينا تقعد تشوفوا معايا، بارطاجينا ما تبخلناش، ديرنا j'aime. نحن بحاجة الى مشاركاتكم وانتم بحاجة الى منتوجاتنا، منتوجات شابه. سلعه اليوم سلعه شابه، سلعه top prix top. عندنا PVC، حكينا على ال réservoir، حكينا على les chaudières، حكينا على les mères gaz، حكينا جا وقت ال PVC. ان شاء الله الناس بدات تخدم، جاية الصيف. اليوم ان شاء الله جبنا PVC، عندنا 200، عندنا 160، عندنا 110، عندنا في ال quatre barres وعندنا في ال six barres. حاجة شابه ماهيش عوالي، هاي ماهيش عوالي يا عمي. كان كاين يعلق والله ما تعلقش، راهي سلعه top. شحال ال prix تاع 160 وشحال ال prix تاع 200؟ نقول لك على ال prix باش ما تزعفش عليا. ال prix كي نقدر نقولوا نقولوا، كي ما نقدرش ما نقولوش، الله غالب، عذروني ما نقدرش ساعات نقول ال prix. اليوم نقول لكم ال prix، اليوم نقدر نقول ال prix. ال prix 200 شحال دار؟ 200 260. اروح دي 200 quatre barres، حاجة top، حاجة شابه، واحد ما يدي ما يجيب. اروح عندي تقنع باللي حاجة شابه. 200 quatre barres يدير 260. ال six barres تاعو شحال؟ ال six barres 370. 110 شحال؟ 110، ها 110 اخويا. هذا 200، هذا 200، هذا ربع 200، هذا 110 شحال يدير؟ 110 110 110. ما نبيعش بال gros، نبيع لاصحاب الديار بال détail ب 110، ونبيع لهم 260، ونبيع لهم ب 370 في ال six barres. هذه خردوات الرحمة، دير ال prix اللي حبت هي، علق علينا سواء ايجابيا او سلبيا، حنا رانا نتقبلوا الانتقادات باذن الله تعالى. نصائحكم ناخذها بعين الاعتبار، انتقاداتكم تهمنا باش نزيدوا نافونسيو ونبدلوا العيوب اللي فينا نحيوهم، وشجعونا على الشيء المليح فينا ان شاء الله باش نزيدوا فيه. شكرا لكم، بارطاجيو لنا، دمتم. نزيد لكم حاجة، كاينه الشوديره وكاينه باذن الله ال radiateur، ال réservoir هاو كاين. حاجة ال prix top، الجماعة اللي داو ال prix top وبالك اليوم ولا غدوه يزيد يجينا ان شاء الله. ارواحوا بارطاجيو لنا، ديروا لنا j'aime، نحن بحاجة الى مشاركتكم كما ذكرنا سالفا. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.